في لسه حد بيديك رباع؟ محمد اعد الفلوس كده للباشا. وريني كده الفلوس قد ايه؟ عشان الناس تشوفهم. انت خايف؟ ما تخافش يا محمد، كام؟ نشوف بس قد ايه. اعد يا محمد. دي الحصيله بتاعتك النهارده يا محمد؟ اه. ها؟ يا محمد عايز تدفع كام؟ محمد قول بقى يا محمد، انت شغال من الساعه كام؟ 7 الصبح؟ 7؟ لحد الساعه كام؟ عشان تمشي. يلا. شغال لحد الساعه كام؟ هات الورق بتاعه عشان اطلعه له، هات الورق. لحد 11 بالليل؟ والساعة 11 الظهر في اتجاه. انت ايوه انت مشيت بدول الساعة 11 الظهر، انت كنت انت بتقعد لحد الساعة كام؟ بتبتدي الساعة 1 كده وبمشي. ساعة واحدة تعمل القرشين دول وتمشي؟ اه. يعني انت بتعمل دول في ساعة واحدة؟ دول. امال بتعمل قد ايه؟ دخل معايا يا عم جيبي. معاك فين؟ معاك فين؟ دول جيبي. كانوا جيبك؟ يعني انت كنت ماشي فيهم من امبارح؟ انت ماشي بدول؟ ده بتفضل فضلك والفضل الكتير اللي في الكيس. انت بتعمل الكلام ده في ساعة واحدة؟ بتعمل الكلام ده في ساعة واحدة؟ بسم الله ما شاء الله. وبتشتغل كل يوم كده؟ وانا محمد كلب الباشا. بتشتغل كل يوم كده؟ ها؟ دولار اهو. كلب الباشا محمد. حد مديله دولار كمان؟ دي احمد بيجا بلد. بسم الله ما شاء الله، ده كله عشرينات وميات وخمسات وجنيهات. انت عارفه؟ اه عارفه يا باشا، بس ساعة الغلط ما عرفوش. عارف بيعمل كام في اليوم؟ عارف يعمل. لسه ما كملش اليوم يا باشا. ما كملش اليوم وعامل 1000 جنيه. انا عارف. انت عارف يا باشا ده فين؟ أه. ده يعني اللهم صل على الباشا بصراحه خليها تطلع في قناه الاربعه. طيب ازعل منك يا محمد. اتفضل يا محمد. الف ربنا يتمم لك بخير يا محمد.